تعبنا والله، تعبنا والله، تعاقينا. هذا يعاقي من هم العراق. والله شبابنا ماتوا وتعبوا، واطفالنا ماتوا ونسانا. تعرفون شنو قتل البشر؟ تعرفون شنو قتل انسان؟ قتل عائله باكملها. تعبنا والله تعبنا، ما بينا والله ما بينا حيل بعد. والله والله شبابنا وإذا يطالبون بحقهم، ما رايدين شيء. كافي يا ظلام، يا حكام العراق، يا ارهابيين. تحجون على الارهاب، انتو ارهاب. تحجون على مي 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 مي. تحجون على المافيا، انتو مافيا. تحجون على الارهاب، انتو ارهاب. لكن انتو شنو؟ ما شبعتوا من الفلوس؟ ما شبعتوا من المنصب؟ لك كافي. بارك الله فيك، لك ما بارك الله فيك عندكم حجية، بارك الله غيره. لك ما عندكم غيره. لك الاولاد. ما عندهم غيره والله. يا حكام العراق، لك انتو شنو؟ لك ذبوهم بالزباله، خل ياكلون من الزباله، خل ياكلون من الزباله. المسؤولين حسوا المطارات، حسوا المطارات.